molar volume of a gas. ال 1 mole of any gas occupies 24 cubic decimeter اللي هي 24,000 cubic centimeter at room temperature and pressure. يعني at room temperature and pressure أي mole of gas بيوكيباي نفس الفوليوم which is 24 cubic decimeter اللي هي 24,000 cubic centimeter. room temperature and pressure اللي هي RTP اللي هي 25 degrees Celsius 1 atmospheric pressure. يبقى عشان يبقى ال 1 mole of any gas occupying 24 cubic decimeter لازم تبقى درجة الحرارة 25 degrees Celsius والpressure 1 atmospheric pressure اللي هي اسمها room temperature and pressure. طيب الرقم 24 ده بنسميه molar volume عشان هو ال volume of 1 mole. يبقى هو molar volume because it's the volume of 1 mole. وده يعتبر المينيمم فوليوم لأي جاز. minimum volume لأن مفيش maximum volume للجاز أصلا لأن الجاز كان spread out and occupy أي volume هو عاوزه. يبقى ده المينيمم volume of a gas. سواء بقى كان الجاز هيدروجين أكسجين نيتروجين فلورين كلورين نوبل جاز نين أرجون كريبتون زينون رادون. النوبل بدل النوبل جازز عندنا الكربون مونوكسيد كربون دايوكسيد النيتروجين مونوكسيد نيتروجين دايوكسيد سلفر دايوكسيد سلفر ترايكسيد الأمونيا جاز الفوسفين جاز الأورجانيك جازز ميثين إيثين. مهما اختلف نوع الجاز كده ال 1 mole of أي جاز بيوكيباي 24 cubic decimeter ل 24,000 cubic centimeter at room temperature and pressure. طيب دلوقتي لو جينا سألنا ال 1 mole of oxygen gas 1 mole of oxygen gas occupies قد ايه؟ فالرد طبعا اللي هو 24 cubic decimeter at RTP. طب لو انا جيت قلت ال 2 mole of oxygen gases 2 moles of oxygen gas occupies volume قد ايه؟ يبقى احنا نعمل 2 by 24 2 by 24 اللي هي 48 cubic decimeter. طيب عاوزين كده نستنتج relationship between المولز بتاعت الجاز والمولر فوليوم اللي هو الفوليوم of 1 mole والفوليوم اللي هو بتاع ال 2 moles اللي هو 48 ده كان الفوليوم of 2 moles. يبقى نقدر نقول ان المولز is equal to volume over المولر volume. يبقى المولز of gas is equal to الفوليوم بتاع الجاز over المولر فوليوم. ودي كده هتبقى relationship اللي بتربط المولز of gas اللي هي كمية الجاز بالفوليوم بتاعه بالفوليوم بتاع ال1 مول. طيب لو هنحط الفورمولا دي في تريانجل يبقى احنا هنقول ان المولز of gas is equal to الفوليوم over المولر فوليوم. يبقى المولز اللي هي كمية الجاز تساوي الفوليوم اللي هو حجم الجاز على المولر فوليوم اللي هو الفوليوم بتاع ال1 مول اوف جاز. طيب انا امتى اقدر احط المولر فوليوم ب 24؟ لما تكون الكونديشنز روم تمبريتشر اند بريشر. يعني انا ممكن اخلي التراينجل بتاعي مولز وهنا فوليوم وهنا 24 كيوبيك ديسيمتر او 24,000 كيوبيك سنتيمتر. ده in case ان كانت الكونديشنز room temperature and pressure، يعني درجة الحرارة 25 degrees Celsius والpressure 1 atmospheric pressure. طيب دلوقتي انا عندي في القانون ده كام variable؟ 3 variables، يعني 3 حاجات ممكن يتغيروا، وبالتالي احنا هناخد 3 examples على القانون ده. اول example calculate the amount in moles أو number of moles
of oxygen gas in 100 cubic centimeter at room temperature and pressure. يبقى هنا احنا عاوزين ال number of moles of oxygen gas. oxygen gas اللي هو O2 يعني بيتكون من O2 molecules، يعني ممكن نقولها oxygen molecules. طيب دلوقتي القانون بيقول ان المولز is equal to volume over اقدر احط 24,000. ليه حطيتك 24,000؟ عشان اليونت بتاعت الفوليوم اللي في المسألة 100 كيوبيك سنتيمتر. وبكده نقدر نعوض في القانون المولز is equal to الفوليوم اللي هو 100 over المولر فوليوم 24,000، يطلع الانسر 0.00416 مول. يبقى دي كمية المولز اوف اوكسجين جاز اللي موجودين في 100 كيوبيك سنتيمتر at RTP. ناخد another question. Calculate the volume of 0.5 mole of ammonia at RTP. Calculate the volume of 0.5 mole of ammonia at RTP room temperature and pressure. يبقى أنا عندي القانون بيقول إن المولز is equal to الفوليوم over المولر فوليوم. أقدر أحط المولر فوليوم 24 كيوبيك ديسيمتر أو 24,000 كيوبيك سنتيمتر، لأن كده كده الفوليوم ما تحددش اليونت اللي احنا عاوزين نطلعه بيه، فاحنا ممكن نطلع الفوليوم بأي يونت. يبقى نقول إن الفوليوم is equal to المولز اللي هي half mole، يعني نحطها half ونعملها multiplying المولر فوليوم اللي هو يا إما 24 فتطلع 10 كيوبيك ديسيمتر، يا إما نعمل half by 24,000 اللي هي تطلع 12,000 كيوبيك سنتيمتر. وطبعا كان ممكن إن أنا أعمل converting للفوليوم من كيوبيك ديسيمتر لكيوبيك سنتيمتر على طول by multiplying by 1000، لأن كل 1 كيوبيك ديسيمتر equal 1000 كيوبيك سنتيمتر. المسألة الثالثة هندي فيها الفوليوم والمولز وهنطلب المولر فوليوم. Calculate the molar volume of gas X whose 2 moles occupy 50 cubic decimeter. يبقى أنا بدل ما اتكتبليش إن الكونديشن RTP يبقى أنا ما أقدرش أشيل مولر فوليوم وأحط بدلها 24. في الحالة دي بيبقى القانون بتاعي moles equals volume over المولر فوليوم. أنا معايا المولز ب2 ومعايا الفوليوم ب 50 كيوبيك ديسيمتر، فاضل إن أنا أجيب المولر فوليوم. يبقى المولر volume is equal to 50 cubic decimeter over 2 mole. يبقى كده المولر volume ب 25 cubic decimeter per mole. كده احنا اشتغلنا على القانون بتاع المولز والفوليوم والمولر فوليوم. طيب كان ممكن اكزامينر يديلك وزن جاز ويطلب الفوليوم بتاعه. يبقى هنا ممكن نقول calculate the volume of 64 gram of oxygen gas at RTP. في الحالة دي أنا هضطر إن أنا أشتغل بالقانون بتاع الفوليوم والقانون بتاع الماس في نفس الوقت. يبقى أنا هنا معايا القانون بتاع الماس اللي هو moles is equal to volume over المولر volume 24 cubic decimeter، وفي نفس الوقت بشتغل بالقانون بتاع الماس اللي هو المولز is equal to mass over الMR.
طيب دلوقتي انا معايا الماس بتاع الاكسجين 64 جرام، واقدر احسب الام ار اوف اوكسجين الO2 الاتوميك ماس 16، يبقى الام ار 16 باي 2 يعني 32. فاقدر اجيب المولز اوف اوكسجين الاول في الفيرست ستيب، نجيب المولز اوف اوكسجين اللي هي equals 64 divided 32، ده يديني 2 مولز. ناخد ال 2 مولز اللي احنا طلعناها من القانون الاولاني ونروح بيه على القانون التاني، نحط المولز ب2 ونعمل multiplying المولز times المولر فوليوم 24 عشان نجيب الفوليوم. يبقى هنا نقدر نقول ان الفوليوم of oxygen gas is equal to 2 moles by 24، يبقى يطلع 48 cubic decimeter، وطبعا ممكن نطلعها بكيوبيك سنتيمتر اللي هي 48,000 cubic centimeter. ده لو انا اديتك الماس بتاع اوكسجين جاز وطلبت الفوليوم. كان ممكن العكس، ان انا ادي لك الفوليوم واطلب الماس، يبقى هنا calculate the mass of 48 cubic decimeter oxygen gas at RTP. يبقى برضو عندنا القوانين هي ونشتغل بالقانون بتاع الفوليوم والقانون بتاع الماس. يعني هنا moles is equal to volume over 24 cubic decimeter، وفي نفس الوقت عندنا القانون بتاع الماس moles is equal to mass over mr. طيب انا مديك الفوليوم، يبقى الفوليوم ب 48 cubic decimeter، يبقى نقدر نجيب المولز. يبقى المولز of oxygen gas is equal to 48 divided 24 يعني 2 moles. بعد كده نروح ناخد ال 2 moles اللي احنا طلعناها من القانون الاولاني نوديها في القانون التاني 2 moles، ونضربها في ال MR of oxygen اللي هو relative molecular mass of oxygen ال O2 16 by 2 ب 32. يبقى هنا نقدر نقول ان الماس of oxygen is equal to 2 by 32 equals 64 جرام. يبقى كده احنا قدرنا نطلع الماس من فوليوم والفوليوم من ماس. عندنا بعد كده نوع من انواع الاسئله اسمه volume to volume calculations. volume to volume calculation. في قاعده بتقول ان دايما الريشيو between المولز اوف gases هي نفسها الريشيو between الفوليوم اوف gases. يبقى ريشيو between المولز اوف gases هي بالظبط الريشيو between الفوليوم اوف gases. وده معناه ان لو في equation فيها كذا جاز، يعني مثلا سلفر دايكسايد جاز هيتفاعل مع اوكسجين جاز عشان يطلع 2 moles of sulfur trioxide gas، وجيت قلت ان الفوليوم بتاع السلفر دايكسايد جاز 1000 cubic decimeter. طب يبقى المفروض هيتفاعل مع قد ايه cubic decimeter فوليوم يعني من الاكسجين جاز، وهيطلع قد ايه فوليوم من السلفر ترايكسايد جاز. يبقى هنا المسألة بتقول calculate the volume of oxygen gas needed to react with 1000 cubic decimeter of sulfur dioxide gas and the volume of sulfur trioxide gas produced. فعلا لو طبقنا القاعدة اللي فوق اللي بتقول الريشيو between moles of gases is equal to ratio between volumes، يبقى كده لو الريشيو between السلفر دايكسايد والأكسجين جاز 2 to 1، يبقى على طول الريشيو between الفوليومز of sulfur dioxide اللي هي 1000 يبقى هتتفاعل مع قد ايه أكسجين جاز؟ نصها
نصها اللي هو كام؟ نصها اللي هو 500. نفس الكلام ما بين السلفر دايكسايد والسلفر ترايكسايد. الريشيو ما بين السلفر دايكسايد والسلفر ترايكسايد is 2 to 2، وده معناه لو 1000 كيوبيك ديسيمتر 1000 كيوبيك ديسيمتر في سلفر دايكسايد هتتفاعل، يبقى هتطلع قد ايه من السلفر ترايكسايد؟ 1000 كيوبيك ديسيمتر برضه. يبقى هنا احنا طبقنا القاعدة اللي بتقول ان الريشيو between moles is equal to ratio between الفوليومز. القاعدة دي بنطبقها على الجازز بس. طيب another equation ممكن ناخد برضو example تاني على الايكويشن اللي هي nitrogen plus hydrogen gives ammonia. nitrogen is a gas والhydrogen is a gas والامونيا اللي طالع جاز. طيب افترض ان انا جيت قلت لك ان معانا nitrogen 100 كيوبيك ديسيمتر. What is the volume of hydrogen which is needed to react مع 100 cubic decimeter of nitrogen, and what is the volume of ammonia gas produced. هنبدأ نطبق القاعدة بتاعت ratio between moles is equal to ratio between volumes. The ratio between المولز of nitrogen للهيدروجين it's 1 to 3، وبكده يبقى لو انا عندي 100 cubic decimeter of nitrogen يبقى هيتفاعل مع قد ايه هيدروجين؟ هيتفاعل مع 300، لأن هي الريشيو 1 ل3، يبقى 100 تتفاعل مع 300، يبقى 300 كيوبيك ديسيمتر. طيب بالنسبة للأمونيا what is the volume of ammonia gas produced؟ هنشوف الريشيو between النيتروجين and ammonia. الريشيو كام لكام؟ الريشيو 1 to 2، وبكده يبقى هيطلع من الأمونيا جاز قد إيه؟ دبل 100 يعني 200 كيوبيك ديسيمتر. كده دي نوعية من المسائل اسمها volume to volume calculation. عندنا برضو نوع من المسائل اسمه mass to volume calculation. في الماس to volume calculation أنا بشتغل 3 steps. أول step بستخدم القانون اللي هو بيقول إن المولز is equal to mass over ال AR أو ال MR، وبعد كده بشتغل بالريشيو، وبعد كده بشتغل بالقانون بتاع الفوليوم. يعني أنا بشتغل بنفس فكرة الماس تو ماس كالكوليشن، بس بدل ما بشتغل في الخطوة الثالثة بالقانون بتاع الماس، لا بشتغل بالقانون بتاع الفوليوم. طيب ناخد مسألة. المسألة بتقول إن في 0.134138 جرام صوديوم reacts with excess water according to the following equation. According to the following equation. 2Na solid plus 2H2O liquid gives 2NaOH solution aqueous solution plus hydrogen gas. مطلوب ان احنا to calculate the volume of hydrogen gas produced at room temperature and pressure. Calculate the volume of hydrogen gas produced. عاوزين الفوليوم in cubic centimeter، يبقى هنا الفوليوم in cubic centimeter of hydrogen gas produced. Hydrogen gas produced at room temperature and pressure. يبقى الفيرست ستيب نعمل ايه؟ الفيرست ستيب هنستخدم القانون بتاع الماس، هندخل 0.138 جرام صوديوم ونروح نجيب الاتوميك ماس اوف صوديوم من البريودك تيبل. صوديوم 23، يبقى كده اقدر اجيب من القانون الاولاني المولز اوف صوديوم. يبقى هنا المولز of sodium is equal to الماس 0.138 over الatomic mass 23، ده يديني 0.006 مول. second step اعمل ريشيو. طب الريشيو ما بين مين ومين؟
ما بين الصوديوم اللي احنا مطلعين المولز بتاعته وما بين الهيدروجين اللي احنا عاوزين الفوليوم بتاعه. طب الريشيو كام لكام؟ الريشيو 2 to 1. يبقى كده معناه ان المولز اوف هيدروجين هتبقى هاف المولز بتاعت الصوديوم. فلو المولز بتاعت الصوديوم مطلعينها 0.006 يبقى هنعمل لها dividing على 2 هتطلع 0.003 مولز. وبكده يبقى الفوليوم of hydrogen gas equals قد ايه؟ نروح على القانون بتاع الفوليوم وندخل المولز اللي هي 0.003 ونعمل multiplying by 24,000 عشان احنا عاوزين الفوليوم in cubic سنتيمتر. يبقى الانسر 0.003 by 24,000 cubic سنتيمتر، يطلع الانسر 72 cubic سنتيمتر. يبقى ده كده ازاي نحول الماس لفوليوم. طيب في مسألة تانية another example. مرة جابوا في امتحان ترف، الترف حطوا فيه ووتر ملوه مية، وبعد كده راحوا جايبين بلجار وراحوا حاطين جوه البلجار مغنيسيوم ريبن وغطوا البلجار برابر بانك، وهيبتدوا يحرقوا شريط المغنيسيوم في الاير اللي جوه البلجار. طيب الفوليوم بتاع الاير اللي جوه البلجار كام بالظبط؟ 5 كيوبيك ديسيمتر اير. المفروض ان المغنيسيوم لما بيعمل بيرنينج في الاكسجين كل 2 مول من المغنيسيوم سوليد بيتفاعل مع مول من الاكسجين جاز عشان يطلع 2 مولز اوف مغنيسيوم اوكسايد. فهو سألوا السؤال الاولاني ايه نسبة الاكسجين جاز اللي في الهواء؟ يبقى what is the percentage of oxygen gas in air؟ يبقى question number 1 what is the percentage of oxygen gas in air؟ الاير فيه حوالي كام في المية oxygen gas؟ 21%. السؤال الثاني كانوا عاوزين to calculate the moles of oxygen gas inside البل جار. ده البل جار. يبقى هنا calculate the amount in moles of oxygen gas inside the bell jar. Amount in moles of oxygen gas in the bell jar. طبعا ما ينفعش ان انا اروح اشتغل بالقانون بتاع الفوليوم والمولز على طول. يعني هنا دلوقتي هل اروح اقول ان الفوليوم بتاع الجاز is equal to 5 cubic decimeter oxygen gas واقسم على المولر فوليوم اللي هو 24 cubic decimeter عشان اطلع المولز؟ ما ينفعش، لان ال 5 cubic decimeter دول هما air مش oxygen. يبقى عشان احسب المولز اوف oxygen لازم اطلع الفوليوم اوف اوكسجين الاول اللي موجودين جوه ال 5 كيوبيك ديسيمتر اير. ما ينفعش ان انا اروح اسبستيوت الفوليوم في القانون بال5. طيب احسب ازاي الفوليوم اوف اوكسجين؟ الفوليوم اوف اوكسجين يتحسب بالبرسنتج بتاعت الاكسجين اللي هي 21% من ال 5 كيوبيك ديسيمتر اير، يعني 1.05 كيوبيك ديسيمتر اكسجين. يبقى انا لازم اجيب نسبة 21% من ال 5. 5 ده الاير، 21% نسبة ال 21% من الخمسة يعني 1.05. لو انت مش فاهم انا ليه عملته 21 over 100 times 5 ممكن تفكر فيها بطريقة تانية، ان ال 100 كيوبيك ديسيمتر اير جواهم 21 كيوبيك ديسيمتر اكسجين. يبقى لو 5 كيوبيك ديسيمتر اير هيكون فيهم كام كيوبيك ديسيمتر اكسجين؟ يبقى نعمل 5 by 21 over 100. وده اللي انا عملته، ان انا خدت percentage 21 out of 100 من ال 5 كيوبيك ديسيمتر اير. كده اقدر اروح بقى احط ال 1.05 في القانون واجيب المولز اوف اوكسجين.
يبقى هنا المولز of oxygen is equal to 1.05 divided 24. ده يديني 0.04375 مولز. طب عاوزين نحسب المولز اوف مغنيسيوم اللي هتتفاعل مع المولز اوف اوكسجين اللي موجوده جوه البلجار. يبقى هنا calculate the moles of oxygen, the moles of magnesium that will react with all oxygen in the bell jar. عاوزين نعرف المولز بتاعت المغنيسيوم اللي هتتفاعل مع كل الاكسجين اللي جوه البل جار. نعمل ايه؟ نعمل ريشيو. طيب الريشيو بين المغنيسيوم والاكسجين كام لكام؟ 2 moles of magnesium في الايكويشن يتفاعلوا مع 1 mole of oxygen. يبقى لو المولز اوف اوكسجين كنا مطلعينها 0.04375 يبقى المولز اوف مغنيسيوم بكام؟ يبقى المولز اوف مغنيسيوم is equal to 0.04375 divided 2. ليه divided 2؟ عشان الريشيو between magnesium والأكسجين is 2 to 1 يبقى نعمل multiplying 2 لأن المغنيسيوم للأكسجين 2 to 1. فلو المغنيسيوم مش عارفه والأكسجين عارفه 0.04375 يبقى ساعتها نقدر نقول ان المغنيسيوم is double الأكسجين. يبقى 0.0875 مول. يبقى دي المولز of magnesium. طب لو عاوز calculate الماس يبقى هنا calculate the mass of magnesium needed to react with oxygen inside the bell jar in the bell jar. نشتغل بالقانون بتاع المولز والماس. القانون بيقول ان المولز is equal to mass over الatomic mass. يبقى انا لو معايا المولز مطلعينها ب 0.0875 والatomic mass of magnesium في periodic table is equal to 24 لان احنا المغنيسيوم 24 يبقى كده الماس of magnesium هيطلع يساوي كام؟ mass of magnesium is equal to 0.0875 times 24 اللي هي equals 2.1 جرام. عندنا برضو another example. كان في compound X carbonate. الإكس carbonate ده compound جواه metal من المجموعة التانية يبقى X دي group 2 metal. يعني ممكن يكون بريليوم، ممكن يكون مغنيسيوم، ممكن يكون كالسيوم، ممكن يكون سترونتيوم، ممكن يكون باريوم، ممكن يكون راديوم. X ده واحد من المجموعة التانية. فكانوا عاوزين يعرفوا الايدنتي بتاعت X. فعملوا ايه؟ جابوا كونيكال فلاسك وحطوا فيه نيتريك اسيد وراحوا ضايفين 0.888 جرام من الاكس كربونات جوه الكونيكال فلاسك وراحوا قافلين برابر بانج وراحوا مطلعين ديليفري تيوب من الرابر بانج. يعني هم اوريدي ديزايند او اوريدي اسامبل الرابر بانج ان يكون فيها ديليفري تيوب عشان هيبتدوا يلموا الجاز اوفر ووتر، الجاز اللي طالع من الرياكشن. طيب هيلموه ازاي؟ هيجيبوا تراف هيحطوا فيه ووتر ويجيبوا ماجينج سيلندر انفيرتد جوه الميه. يبقى ادي ماجينج سيلندر، بيبقى انفيرتد ماجينج سيلندر جوه الووتر عشان يقدروا يطلعوا الفوليوم اوف كاربون دايوكسيد جاز اللي طالع من الرياكشن ما بين النيتريك اسيد والاكس كربونات. وطبعا بيكون الماجينج سيلندر في البدايه مليان كله ووتر.
وبياخدوا الدليفري تيوب اللي طالع من الفلاسك وبيحطوه تحت الماجينج سندر عشان يبتدوا يعملوا كولكشن للكربون دايوكسيد اوفر ووتر ويقيسوا الفوليوم بتاعته من على الماجينج سندر، لان الماجينج سندر بتبقى جراديويتد. طيب الرياكشن اللي بيحصل لما الاكس كربونيت يتحط على النيتريك اسيد ان الاكس كربونيت solid بيتفاعل مع 2 moles of nitric acid عشان يطلع X nitrate plus water plus carbon dioxide الكربون دايوكسيد ده جاز، فابتدى البابلز بتاعت الكربون دايوكسيد تطلع من السوليوشن اللي هي نيتريك اسيد مع الاكس كربونيت وتباس ثرو ديليفري تيوب، وبعد كده بتروح تبابل جوه الميجرنج سيلندر وتزق الووتر اللي تحت. دي اللي هي الطريقه اللي اسمها كولكشن اوفر ووتر. لما خلصت التجربه قاسوا الفوليوم بتاع الاكسجين جاز جوه الميجرنج سيلندر، لقوا ان هو 144 كيوبيك سنتيمتر at RTP at room temperature and pressure. يبقى التجربة تاني، جابوا 0.888 جرام من اكس كربونات حطوه على excess nitric acid وابتدوا يعملوا كولكشن للكربون دايوكسيد جاز اللي طالع من الرياكشن over water، ولقوا ان الفوليوم بتاع الكربون دايوكسيد is 144 كيوبيك سنتيمتر. طيب مطلوب معرفة الايدنتي بتاع element X. element X ده واحد من الميتالز of group 2. طيب احنا دلوقتي عشان نجيب الايدنتي بتاعت metal X الاكزامينر ابتدى يطلب مني شوية طلبات. First عاوز يحسب المولز of carbon dioxide at room temperature and pressure. يبقى هنا calculate the amount in moles of carbon dioxide at room temperature and pressure. طيب هنستخدم القانون طبعا بتاع الفوليوم اوف جاز اللي هو بيقول ان المولز is equal to volume over 24,000. وليه اشتغلت بال 24,000؟ عشان الفوليوم بتاع الكربون دايوكسيد 144 كيوبيك سنتيمتر. يبقى نقدر نقول ان المولز of carbon dioxide gas is equal to الفوليوم اللي هو مديهوني 144 over 24,000 كيوبيك سنتيمتر. يبقى الانسر 0.006 مولز. يبقى كده احنا جبنا المولز of carbon dioxide gas at room temperature and pressure. عندنا بعد كده السؤال التاني، كان عاوزين to deduce استنتج the amount in moles of X carbonate. The amount in moles of X carbonate اللي اتفاعلت مع النيتريك اسيد عشان تطلع الكمية من الكربون دايوكسيد اللي احنا حاسبينها 0.006 مولز. هنا هنعمل ريشيو between الاكس كربونات والكربون دايوكسيد. الريشيو كام لكام؟ 1:1. وده معناه على طول ان المولز of X carbonate is equal to 0.006 مولز، لان الريشيو ما بين الاكس كربونات للكربون دايوكسيد 1:1. السؤال الثالث كانوا عاوزيننا نحسب relative molecular mass of X carbonate. Calculate the relative formula mass of الX carbonate اللي هي الMR. relative formula mass دي اللي هي الMR. طيب ما احنا معانا دلوقتي القانون اللي بيربط الماس بالمولز بالMR. يبقى القانون بتاعنا moles is equal to mass over MR، وانا already جبت المولز بتاعت الاكس كربونات ب 0.006 والماس given في المسألة 0.888.
يبقى نقدر نقول إن ال MR of X carbonate is equal to 0.888 divided 0.006. يعني يطلع ال relative molecular mass أو relative formula mass بتاع ال X carbonate is 148. بعد كده عاوزين نكالكليت السؤال اللي بعده. calculate the relative atomic mass of element X. calculate the relative atomic mass اللي هي ال AR of element X. طيب يعني في السؤال اللي قبليه كنا مطلعين ان ال MR of X carbonate كلها على بعض 148. طب ما انا اقدر احسب الكربونات اللي هي كربون 12 والاكسجين 16 باي 3، يعني كل ده يطلع 60 وسبتراكتد ماينس ال 148 عشان اطلع الاتوميك ماس اوف اكس. يبقى هنا نقدر نقول ان الاتوميك ماس اوف اكس relative atomic mass of X is equal to the relative formula mass اللي هي 148 minus حتة الكربونات اللي هي 60، يبقى ده يطلع 88. آخر سؤال identify metal X. identify metal X. هو كان قايل لنا ان metal X ده metal مجموعة تانية group 2، فأنا بروح على group 2 metals بلاقي البريليوم relative atomic mass 9 يبقى مش هو، بلاقي المغنيسيوم atomic mass 24 يبقى مش هو، بلاقي الكالسيوم relative atomic mass 40 يبقى مش هو، بلاقي ان السترونتيوم relative atomic mass 88 يبقى هو. يبقى I can identify ان metal X is strontium. يبقى هنا نقدر نقول ان metal X is strontium. وكده خلصت المسألة. آخر مسألة برضو على الفوليوم تو ماس كالكوليشن. في كومباوند مشهور جدا جوه الكار اير باج اللي هو الصوديوم ازايد. صوديوم ازايد الكومباوند ده لما بيحصل كوليجن للعربية يعني اكسيدنت، فالاكسيدنت بتعمل كوليجن او كوليجن بتنتج عنه اكسيدنت، فالصوديوم ازايد بيديكمبوز into sodium and nitrogen gas. الرياكشن NaN3 gives Na plus N2 والايكويشن كبالانسد equation 2 NaN3 gives 2Na plus 3N2. صوديوم ازايد ده solid، الصوديوم اللي بيطلع من decomposition ده بيبقى liquid، والنيتروجين is a gas. النيتروجين جاز اللي طالع من decomposition of صوديوم ازايد هو ده اللي بيعمل inflation او بينفليت الكار اير باج. كار اير باج يعني هو اللي بيملى الاير باج عشان ينفخها بحيث انها يعني to save الايه to save الباسنجر. طيب a fully inflated car air bag بتبقى containing 108 cubic decimeter nitrogen gas at room temperature and pressure. يبقى a fully inflated car air bag تخلي النيتروجين او بيكون النيتروجين اللي طالع 108 cubic decimeter at room temperature and pressure. طيب دلوقتي السؤال بقى، الكار مانيفاكتشر بيحط كام جرام من الصوديوم ازايد جوه الكار اير باج عشان يقدر بيهم يطلع 108 cubic decimeter of nitrogen gas to inflate car air bag immediately to save the passenger. فدي كده هتبقى مسألة volume to mass calculation. هنطبق القانون الأول اللي هو بتاع الفوليوم، المولز equal volume over 24 cubic decimeter، وبعد كده هنعمل ريشيو، وبعد كده هنروح نطبق القانون بتاع الماس اللي هو المولز is equal to mass over relative atomic mass أو relative molecular mass. طيب أول ستيب أنا معايا الفوليوم of nitrogen gas 108 cubic decimeter، يبقى أنا كده أقدر أجيب المولز of nitrogen gas. يبقى المولز of nitrogen gas is equal to volume اللي هو 108 divided
24. 108 divided 24 تدي 4.5 مولز. تاني ستيب اعمل ريشيو ما بين مين ومين، ما بين الصوديوم ازايد وما بين النيتروجين، صوديوم ازايد وما بين النيتروجين. الريشيو كام لكام؟ كل 2 مولز من الصوديوم ازايد بيطلعوا 3 مولز اوف نيتروجين. طب يبقى انا لو عاوز اطلع 4.5 مول اوف نيتروجين يبقى انا محتاج كام مول من الصوديوم ازايد؟ يبقى هنا نقدر نقول ان المولز of sodium azide is equal to 2 by 4.5 over 3. 4.5 times 2 over 3 اللي تطلع 3 مولز. يبقى انت كده محتاج 3 مولز of sodium azide عشان يطلعوا 4 مولز of nitrogen gas، 4.5 مولز of nitrogen gas. نيجي على القانون الثالث وندخل المولز ب 3 ونحسب الام ار of sodium azide. الصوديوم ب 23 والنيتروجين 14 by 3 ده كله يدي 65. يبقى كده هنعمل multiplying 3 by 65 تدينا الماس of sodium azide. يبقى الماس of sodium azide is equal to 3 by 65 اللي تطلع 195 grams. طيب عاوز بس اقول 2 remarks كده. remark number 1 احنا بنقول ان at room temperature and pressure اللي هي 25 degree Celsius وال 1 atmospheric pressure بتكون المولر فوليوم بكام؟ ب 24 cubic decimeter. طيب سؤال دلوقتي، لو انا حسبت المولر فوليوم بتاع جاز وطلع اكتر من 24 وليكن 25 كيوبيك ديسيمتر، يبقى ده معناه ايه؟ معناه ان احتمال تكون التمبريتشر اعلى من 25 degree سلسيوس او البريشر اقل من 1 atmospheric pressure. ما هو لو التمبريتشر زادت عن 25 او البريشر قل عن 1 atmospheric pressure بيحصل expansion للجازز، جاز expands، وبالتالي المولر فوليوم يبقى greater than ال 24 فتطلع مثلا 25 او 26 او so on، اي رقم اعلى من 24. في حين طبعا لو انا قست المولر فوليوم اوف جاز او حسبت المولر فوليوم اوف جاز ولقيته اقل من 24 وليكن 23 فالاحتمال ان درجة الحرارة تكون less than 25 degree او البريشر greater than ال 1 atmospheric pressure، وفي الحالة دي الجاز بيبقى بيعمل contraction او contract، وبكده الفوليوم بتاعه هيبقى اللي هو بتاع ال 1 مول المولر فوليوم هيبقى less than ال 24 اللي هي تطلع 23 مثلا او 22 او 20 او so on، اي رقم اقل من 24. طيب في المسألة اللي هي كان فيها كربون دايوكسيد collected لما الاكزامينر حط الميتال كربونيت اللي هو الاكس كربونيت في كونيكال فلاسك على نيتريك اسيد، حط الاكس كربونيت على النيتريك اسيد وكان عامل كولكشن للكربون دايوكسيد جاز اللي طالع من الرياكشن اوفر ووتر، يعني هو قافل هنا برابر بانج وجايب ترف وحاطط فيه ووتر وبيعمل كولكشن للكربون دايوكسيد جوه سلندر مليان بووتر اللي هي بنقول عليها كولكشن اوفر ووتر. دي كده هو حاطط المية جوه السلندر وبيعمل كولكشن للكربون دايوكسيد اوفر ووتر. السؤال بقى دلوقتي، الكربون دايوكسيد collected في المسألة كان 144، يعني لما الكربون دايوكسيد طلع وزق المية لتحت عمل displacing للووتر downward اللي هي اسمها downward displacement of water أو collection of water، اتحسب ان الفوليوم او لقوا ان الفوليوم 144 كيوبيك سنتيمتر. المسألة دي لما جت في اكسل
الاكزامينر قال ان التيتشر قال للستودنت ان المفروض كان يعمل كولكشن لفوليوم اكتر من 144 كيوبيك سنتيمتر. طيب ايه الاسباب اللي تخلي الكولكتد فوليوم is less than expected؟ يبقى هنا explain why collected volume، explain why the collected volume of carbon dioxide is less than expected. أول سبب ممكن يكون إن الميتال كربونيت اللي هو X كربونيت ده impure، يبقى هنا impure X carbonate was used. تاني سبب لأن الكربون دايوكسيد slightly dissolved in water، فجايز إن حبة كربون دايوكسيد دابوا في المية، يبقى هنا some carbon dioxide dissolved in water، لأن الكربون دايوكسيد كجاز slightly soluble in water. carbon dioxide is slightly soluble in water. تالت احتمال، وهو بيحط الاكس كربونيت وقبل ما يقفل الرابر بانج في حبة كربون دايوكسيد جاز اسكيب، يبقى هنا نقدر نقول ان some carbon dioxide gas escape before placing the bung. some carbon dioxide escaped before placing the bung. يبقى لما يكون في carbon dioxide gas collected over water، احتمال يكون حبة كربون دايوكسيد دابوا في المية، أو احتمال يكون حبة كربون دايوكسيد خرجوا قبل ما تحط البنج، والاحتمال الأولاني إن يكون الأكس كربونيت اللي أنت بتستخدمه يكون impure. دول 3 أسباب يخلوا الفوليوم of carbon dioxide collected over water is less than expected. وبكده يبقى احنا خلصنا الدرس بتاع المولر فوليوم of a gas.